كان يجري à vue، معناها ما يراش. يغزر عينه وميزانه. احنا اليوم نخدموا على des données scientifiques، معناها اليوم كي نعطيك انا قداش راني حسبتها، حاولت نوصل le maximum لل parcelle نتاعك، معناها فهمت، خاطر عندنا plusieurs sources de données et ça c'est ال force نتاع سيبيكس. نخدموا على 3 axes، مش 2 مش 1. نخدموا على l'axe نتاع ال plante، نعرفوا بالضبط les phases de développement de la plante، نقول لك في انا phase انت اليوم، وال sol نتاعك، نعرفوا ال climat actuel prévisionnel، ما نعطيكش كان l'actuel، تعرف على شنو قادم في 48 heures جايين ولا jusqu'à 7 jours.